ونوض تنعس اللي كنتي مقوس. انتصار مهم للوداد ولجماهيره، وانتصار لا يخفي الفوضى التكتيكية اللي دارها المدرب الكبير في الغباء، والكبير في الخوف، والكبير في الترعديد. هذوك التريكوات ما بقاوش كيتلبسوا. نقول لك نيت تريكو باللغة ديالك، هذا كان كيتلبس مع القطيفه، وملي تشوف القطيفه عرف الحالة ضعيفة، والحالة ضعيفة عندك في التدريب. اول واحد واول شيء جمع باليستك، ما ترجعش معانا من الرباط في الكار ولا في الطيارة ولا في البوراق، ولا خاصك ترجع على رجلك انت. الوداد قادر باش يدير العجب العجاب ب 4-4-2 وب10 اللعابه، وما عندك اجنحة ماشي confirmés. ريبتي الفرقة، صيفتي لورش كان كيدير ليك le rôle، صيفتي عزيز كي، صيفتي درتي اللي بغيتي، ما كتمركش. الا تستحي من نفسك؟ قبحك الله. هذا تدريب هذا. ايوا ملي كيقولوا لك الناس لعب 4-4-2 كتبداو تخرجوا فينا عينيكم، لعابه ومدرب. اللي دار ميكرو غنديروا الميكرو، غنديروا العجب وغنقريوكم. سير عطينا اتساع. مبروك لجماهير الوداد، سير بعد منا. deux attaquants باش خاصها تلعب الواك، نظرا l'effectif اللي عندها، ونظرا ان ما كاينينش اجنحة confirmés. الصبار، باكاسو، بيار، جميع اللعابه في الوسط كيبانوا ضعاف حيت كتلعبهم بعاد. ثلاثة ما غينجموش في ال milieu. انا ما غنشكر حتى شي واحد، الشكر للجمهور اللي عانى ورا التلفازه، شكرا للجمهور كيمثلوني كاملين اللي بقاو كيحلقوا ليا، وكنسمع الطرب الاندلسي داك خينا اللي كان حدا الميكرو. انا راضي عليك، راه هادشي اللي دويت عليه خاص جمهور الوداد يرجع هكاك. هادو راه كيلعبوا حتى كتشحطم، هادو راه كيلعبوا كيتخلصوا، وطلعوا ولا سير لداركم كما يكون نوعك من زياش بن عبيد كاملين. ما عندناش خيرية هنا. بناشم سير بحالاتك فاشل اصاحبي. 10. هادشي علاش جمهور الوداد كيقول لك خاصنا حنا نمشيو عند الفرقة، خاصنا حنا نمشيو بهاد l'effectif اللي فيه عده نقاط ديال الضعف. خاصو مدرب général يصلح اولا نقاط الضعف، ويبرد ليا بنادم، واللي جا معطل يخلص، واللي غيبدا يجر ليا في رجليه برا. ما عندناش بلاصة للفشله. مدرب برا، رئيس النادي قابل الفرقة، قابل اللعابه، شوف شكون اللي كيسهر، punition اللي كيجي معطل خلص، اللي كيجي ايوا دير ليا football manager حتى في ال discipline.